أصحابي في كل مكان حان وقت الدرس. معاكم مس آلاء. إن شاء الله هنكمل النهاردة تأسيس لمرحلة الكيجي. احنا خدنا المرة اللي فاتت الحروف وخدنا أصوات الحروف وخدنا الحروف الشقية. النهاردة هناخد البليندنج ساوندز. البليندنج ساوندز دي يا مس يعني ربط حرف ساكن بحرف متحرك، زي ب أ با، ك أ كا، د أ دا، ف أ فا، ج أ جا، ه أ ها، ج أ جا، ك أ كا، ل أ لا.